ترتيب الحياة ماشي رفاهية وماشي شي حاجة نديروها غير فاش يكون عندنا الوقت، هو ضرورة. حيت الفوضى الصغيرة اللي كنخليوها تجمع كل نهار كتولي مع الوقت ضغط كبير في الداخل ديالنا. العيا اللي كنحسو به، الإحساس بأننا معطلين، تأجيل القرارات وتضييع الوقت ماشي علامات ضعف، ولكن إشارات أن حياتنا محتاجة وقفة وتنظيم. ما خاصناش نبدلو كل شي مرة واحدة، غير نبداو بخطوات صغيرة، بقرار واحد، بأولوية واضحة، بنظام بسيط. حيث ملي كيرتب الواحد حياته ما كيبدلش غير حياته فقط، وإنما كيبدل حتى الإحساس ديالو بنفسه. حياة ما خاصهاش تكون مثالية، ولكن خاصها تكون واعية. وملي نرجعوا السيطرة على وقتنا وطاقتنا وقراراتنا كنرجعوا السلام الداخلي ديالنا. دمتم منظمين، دمتم متحكمين في حياتكم، واعيين لكل قرار ولكل خطوة في نهار.